كافي متنا، صارنا يومين نهفي لك، مشينا خلينا نتعارك ويا الكهرباء. Stop، قوموا لنا لاهل الكهرباء، اليوم راح العب بيهم لعب. هو ايش راح تسوي لهم؟ اليوم اشككهم. شلون؟ اسكت، ما شغله، امشي. وين مدير الكهرباء؟ ها تفضل خوي. سواح شقلهم حتى فشلت حاكيهم، اذا هي الكهرباء ما عندها كهرباء شغل مولده. من اجيب لك كهرباء؟ هو احنا ما عندنا كهرباء. انت تعرف ويا من تحكي؟ هلا عيني، تفضلوا، انا المديرة هنا. انت المديرة؟ تفضلوا، ايش رايدين عيني؟ اجينا نصلح لكم المولده، نجيب لكم بنزين، ما عندكم كهرباء. لا، اجينا نريد كهرباء. والله ما عندنا كهرباء. هو عيني، هو من وجه على كهرباء؟ غير احنا جينا على الكهرباء. شو تسوون بالكهرباء؟ الكهرباء تنتل. تنتين. تنتل. لك عيني ايش قد المها؟ مولد وثلاجة. انا اقبل بنقبل. امشي خلينا نهفي لك، امشي، ناس ما تستحي.